عندي برشا ما عملتش فيديو وما عادش نحب نعمل فيديو بطبيعتي، اما على الشيء اللي ريته اليوم برجولية شيء بهت، معناتها شيء يدوخ. خي كلكم وليتوا اليوم اول مرة تراو اماتكم قدامكم، معناتها التصاور نتاع اليوم ما ريتهمش. انا شنو بايتين سيلفيو مع امكم البارح في الليل ولا شنو نحكي؟ خي تفلموا باماتكم، معناتها اللي هابط على ركايبه واللي يبوس في يمه من راسه واللي يبوس في يمه من ساقها واللي يبوس في يمه من يدها. وخويا نعرفوا راهو بر الوالدين حاجة مش normal، اما انتم راكم عملتوا العار، تفلموا بامكم، معناتها شنو؟ تبوسها من يدها ومن راسها ومن ساقها، تكلمك على باجيت تلفها normal، وانت داخل تنفخ نهار كامل، الفطور ما يعجبكش، العشاء ما يعجبكش، وتصيح وتعيط ولعبها سيد فهمني مع امك، ومن بعد فهمني تهبط 200 تصويره على الفيسبوك وامي جنتي وام بنات عمي. انت كي امك جنتك جنة ديما راه لازمك تبرهم، وانت عمرك تدي ما عاونت، علاش تغسلوا مع امك؟ عمرك ما عاونتهم، وانت داخله خارجه فهمني ولا كل 28 ماشية جاية ماك تعمل في شيء في الدار وتقول لي ميمتي وتبوس فيها. يدي راكم عملتوا العار. راني عملت الفيديو هذا اليوم الصباح، عندي شكون امه متوفيه بكي حل الفيسبوك ولا يبكي، تاثر يا خويا، هو زاد يحس راهو عنده ميمته الله يرحمها وحس عليها، وانتم بوستوا جبتوا نوار جبتوا تفلموا وراك ما ثم ولا لا خذيتوا cadeau ات، هادي تكذبوا، ثم حد شيء ما خذيتوا شيء ولا cadeau ات لا والو، juste تبصوا فيهم هابطين تصويره باش تجيبوا بزيت j'aime وبزيت commentaire. وعليه الافلام والريق الفارغ؟ ما افرح مع امك في دارك، لازم الافلام والريق الفارغ اللي تعملوا فيه. ثم عبيد ولا والاخر يعمل اليوم درا شنو، ها واحد معناتها عيد الامهات والاخر افرحوا بصمت ولا شنو. يا دي نفرحوا بصمت، افرح ربي معاك، افرح عمل مزود كان لزم مش بصمت، اما خويا افرح في داركم. شنو ما عملت تصاور مهبط امي امي امي، يدي فيقوا على رواحكم، راه وليتوا تفلموا باماتكم توا. ربي يفضل الامات الكل وان شاء الله ربي يطول في اعمارهم وربي يرحم الامات اللي ماتوا. وريثوا على علاش على الفيسبوك صح؟ معناتها انت اليوم شفت امك قمت الصباح تلقى امك بحذاك قمت فهمني ولا متصور معاها وفرحان به، فعلا زاد وريق فارغ وسايب عليكم ويزيهم الريق.